وكتب لي عمر جديد ولد السطات، الله الا كتب لي عمر جديد اخويا. شوف هذا، لا. والحمد لله، شوف، اللهم لك الحمد، الموطور هو بخير. الشيء اللي اختار عند ال crash bar. شوف. والله تا عرفتي واحد الطيحه طحت بال crash bar، صورة ال GoPro، طحت هنا عواج هاد ال guidon. وراه الطيحه الثانية اللي طحت دابا راه طاح لي الموتور. المرة الثانية بغيت نشرب، طاح لي الموتور، ما زكيتوش مزيان. الطيحه الثانية راه تا وصلت هنايا، الثالثة وصلت هنايا. قلت صافي، تا قلت كتب لك عمر جديدة ولد السطاط، ويقول لك الموتور اجي فين غادي هاك. ولكن الحمد لله، دابا راه المشكلة اللي وقع لي في الموتور دابا راه الموتور شنو راه ما عرفتش شنو تقاس ليه، ما بقاش تيتحرك. يعني انتم ال plan طرا ليه غالبا. اش نقول لكم، طلع فاش كنت طالع، اما راه déjà شرحت لكم الفيديو، ما كاين لاش نعاود. المهم نعاودها، طلعت بالموتور نتقل به. المهم طلعني حتى لديك البلاصة اللي بغيت نطلع، عوض ما نحط الموتور ونشد البغالو ونتحرك، لا. دابا المشكلة هو ان دابا ال vitesse كيدوز بلا l'embrayage، ها انت الرويضه كدور، فاش كتفراني على هذا راه ما كتشدش. donc شوف وقع عليه شي حاجه، ولكن غادي نديرو الطيحه اللي طحت هي هي واحد الحرده. تنقول لك يا سلام، اش غدير؟